سمك وتمن أحمر اللي قلت لكم عليه قبل يومين سويتوا غدا الأهلي ب30,000 عافية عليهم. شوفوا شو مقرمش من برا، من جوا شلون طري ورهيب جدا صراحة صار. تعالوا أشوفكم طريقة العمل بالتفصيل. أول شي اشتريت لهم سمكة 4 كيلوات ونص. بديت أقشر بيها، طبعا ما عندي مقشارة مال سمك فقشرتوها بالموس العادية صراحة. طيب بعد ما كملتوها تقشر قطعتوها. أول شي الراس مال السمكة خليتوه على جهة، بعدين راح اسوي مرقة ان شاء الله من اجيب سمشة اخرى. وبالنسبة للتقطيع قطعته القطع بشكل يعني مو عريضة حيل حتى تسوي بسرعة، لانه صراحة كنا مستعجلين بالغدا صارت الفكرة. يعني تقريبا 3 اصابع القطعة او اصغر، حتى ما تاخذ وقت اثناء القلي. ممكن تقطعوها باي شيء، احنا صار عندنا هيك القطع. طيب خليته عليها تقريبا كوب من الخل الاحمر، وخليته كمية زينة من الملح، وخليته ربع ساعة. بهذه الاثناء راح اسوي التمن، شوية زيت، وراح اقلي بصلاية مترومة ناعمة حيل. من تذبل البصلاية راح اخلي جزراية وشوية فلفل كذلك مترومة ناعمة حيل حيل. من تذبل الخضار راح اخلي خاشوقتين كبار من المعجون. طبعا هاي المقادير مال تمن 500 غرام يعني نص كيلو. راح اقلب زين المعجون والخضار، اخليه على نار هادية. بعدين راح اخلي ملح وخاشوقة كبيرة من البابريكا. متفقين؟ راح اضيف بعدين التمن منقوع مغسول، وراح اقلب. شوفوا ما شاء الله شلون راح ياخذ لون تمن خلال دقائق. بالتأكيد راح نضيف المي. وباقي طريقة التمن تعرفوا يعني آلية التطبيق. بالعودة إلى السمك استخدمت هاي البهارات، دز ليها صديقي سندباد البهارات من أوروبا المتحدة. كلش رهيبة صراحة. وشوفوا راح أبدي أبهر السمك مباشرة أقلي، يعني على الطريقة الأوروبية، سوالف مثقفين بعد. خليت بطل كامل من الزيت بالطاوة، زيت ب3000 البطل. وبعدين راح ابدي اقلي. شوفوا راح استمر بالقلي بنفس الوتيرة. متفقين؟ بعدين تقريبا تاخذ القطعة الوحدة 4 دقائق او اقل، يعني ما راح تتأخر حيل صراحة. والحرارة بالبداية عالية، بعدين نصيها وراح يصير عندنا هذه النتيجة الحلوة ما شاء الله، شي رهيب. برجع للتمن، كمل عندنا التمن. شوفوا ما شاء الله شلون نثري ورهيب، كل حبة بحبة. وبس والله خلصت الصينية اللطيفة، جربوها.